بلمو بلمو العباسي، منين نحبوك عندك نجو نتلمو. قلب زين وميزان فنان، وقلوب في وجهك يجتمعوا. عيطة رجال جلسناهم فنانين وزعامة مثلك يفهموا. من بكري معروف في فيلاج الريح فنانين يخدموا للفن والمسرح، بقوال الشعراء والحكامة يزعموا. بالعباس الفن والرجال تحب تعرف نجملو ونحشمو، عارف مكانك وتقلش يا الضيف عند العباسي بلمو. الله يرحم من كان هنا وراح، على خونا فايز نترحمو. بلمو بلمو العباسي، منين نحبوك عندك نعاودو نتلمو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابنا، عندما نتكلم عن الراي نقصد بها تلك المدرسة التي تمدرس فيها كبار الفنانين منذ الستينات، لأن الكبار دائما وحدهم يفهمون معنى التاريخ، وما نقوم به منذ سنوات ليس بالشيء السهل. فمن الممكن أن نكون قد كشفنا حقائق جميلة لفن الراي الحر العباسي، لينتظر محب أغنية الراي أن تقوم منظمة الأمم المتحدة للتربية والعلوم والثقافة اليونسكو بدراسة الملف الذي تقدمت به الجزائر سنة 2016 بخصوص تصنيف هذا اللون الموسيقي الذي انطلق من المحلية إلى رحاب العالمية في تراث الإنساني غير المادي. ولا يمكن تحقيق النتائج إلا عندما تتحقق المدرسة المحلية لفنون غناء الراي وموازاته مع الثقافة. من إنتاج قناة متواضعة لعبد مرصد. Oh, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم خوتي احبابي؟ نحيي كاع العبابسه، نحيي les Algériens وحتى les fans تاع les Algériens وين ما كانوا، في خاطر الاحباب وفي خاطر tout le monde. اليوم رانا استضافة عند خونا محمد سنديت بن لبو العباسي، وراه معنا شيخنا استاذنا الكبير استاذ فايز، le premier violoniste تاع احمد زرقي الله يرحمه، وراه معنا شيخنا معاشو ثاني معروف وغني عن التاريخ ان شاء الله. وان شاء الله رانا مجمعين في هذا اللقاء ان شاء الله، وخطره خطره نجدوا على التاريخ تاع بلعباس. حنا toujours نحكوا غير على بلعباس parce que بلعباس في القلب والجزائر في القلب، وحنا تاريخنا باش ما يضيعش الشيخ، وراني دائما نقولها، لازم الحوارات ولازم هكا التجميعات وباش ندوا les renseignements من عين من la source. سلام خويا محمد. لاباس الحمد لله، الله يسلمك. ديت بن ديت محمد بن هذه كيفاه بن العباسي، منها غادي نقلعوا ونروح. انا بكري كنت غادي مع les Aigles Noirs. كان قادة الزينة وكان المخفي. كان premier chanteur تاع الراي. وانايا خاطر كانوا les bassistes كانوا يلعبوش، خاطر كنا معاهم قادة الزينه، خاطر انا كشف بلاصة مع les Aigles Noirs. كانوا نقول هي بلمو، كان l'ensemble تاع بلمو كانوا يلعبوا بكري. بلمو ما كانش يديروا الشاب وكاع يديروا groupe كاع، حنا كنا groupe ما كاش. ايام من نلعبوا في العراس ولا قال جيب لنا بلمو، اي يقول بلمو. راح هما كاع الشعب جيب لي بلمو، غني وحده بلمو. حنا كنا غنوا. بلمو نعرفوا باللي يلعب ترومبات ماشي chanteur. لا، هو musicien. شغل جيب لنا الصوالح اللي كانوا يصروا في الفرقة تاع بلمو. ايا جيب لنا وحده، قول لي خادم بلمو. ايا راحت فيا تسمى كاع بلمو بلمو، قاعد نقول مودي محمد بلمو عباس. بلمو c'est un trompettiste وخدم معنا انا والمازوزي، بلمو والمازوزي خدمنا في الكبار. مازوزي تاعنا هو. محمد مازوزي. نوصلوا له السلام محمد مازوزي. كاين خويا. والشيخ بلمو تاع تموشنت. معروف مازوزي ثاني، الناس كانوا يقول لك بني تالا، هو ماشي بني تالا. على بالي مغني على بني تالا. هو وسعيده. سعيدة حساني كيما هنا نفس حنا هنايا. هذه هي راحت محمد بن العباس. نجم تزيد تقدم لنا روحك، تبغي تقول la date de naissance تاعك، مين كان، وين وين قريت؟ le 3 6 50. وين قريت؟ في l'école Molière. École Molière قريت. L'arrêt Molière. L'arrêt Molière. وجاي في لاج الريح وولد في لاج الريح. صحيت. ونسلم على ولاد في لاج الريح. حنا دائما نقولوا في لاج الريح اللي خرج منها الفن. اه bien sûr. وفي لاج الريح هي خرج منها ثاني الفن، parce que راه فيها فنانين بزاف اللي نشؤوا من تماك، ونحيوا كاع الفنانين تاع بلعباس. الله يسلمك. وشكرا على الاستضافة الجميله. و remarquيت فيك حاجه، حتى لغيت الاصدقاء تاعك وحبابك وصحابك، ça fait grand plaisir. وهذه المحبة هي اللي خاصتنا هنا في بلعباس، parce que رانا نفتقدوها، parce que كل واحد يقول لك انا هو. لا. هي normalement لا، هي normalement. ما عنديش انا ينبنى عليك ولا هي، خصنا نتربوا. باش تكون artiste خصك تبدا باخلاق ولا لا؟ صحيت خويا محمد. بحاجة بحاجة باش تعرف غد تواجه جمهور، تواجه الناس، وكل واحد تعطيه القيمة تاعو، المقام تاعو. ماشي انا نبلع ولا هكذا، هذيك انا ما عنديش. خاطرش علاش؟ c'est un artiste هذاك اللي يلعب، كان عندنا ذاك لكحل الله يرحمه اللي يلعب قرقابو ويدور بيرابو، هذاك الشيخ. صح. ولا لا؟ تراث هذاك، تراث. اسطوره. خاطرش كاين الناس اللي ما يفهموش، يقول لك عز الصنعة تعزك. الشيخ قاسم هذا ربنا، يقول لك عز الصنعة. قاسم saxophoniste. خدمت انا وياه، يقول لك عز الصنعة تعزك، تبخص بها تبخص بك. اما اللي نقول لك كلمة الحر قدام العدو مسوس، rien à gratter، خصك الصراحه. هذه هي. وانا نعرف باللي خويا حار surtout sur scène. حضرت لك في ال festival التالي هذا، وانا partagé لك واحد deux vidéos شابين. شدهم، الله يطول عمرك. الجمهور انا تما، parce que انت ما سمعتش الجمهور شي كان يهضر، انا كنت مجمع مع الجمهور، قال لك هادو وين راهم؟ وين راهم هادو؟ parce que هذا هو الفنان، الفنان كي يوقف وقفه sur scène وتكون عندها اخلاق برا، اخلاق حسنه، وتكون الناس تبغي وعندها جمهور، ما نحرموش الجمهور منه. وماذا بينا ان شاء الله في المستقبل هادو الثقافة يعاوننا ثاني شوية هاد الكبار، parce que بيهم هما القاعدة، وكان ننقزوهم ما نتمشوش نيشان، هما القاعده، هما la base. رانا من 74 وحنا نكافحوا وتربينا من عند الشيوخ. خاطرش علاش؟ كيما قلت لك، هذاك المخفي كان كيغني، c'est un chanteur. المخفي تاعنا. الله يطول عمره. اللي راه يهرب لنا. وقاد الزينه، chanteur، ماشي اللي طيب رويسي، تاع guitariste تاع الراي. كنا حنا les Aigles Noirs، كانوا les basistes لطفي راينا راي، من بعد ولوا تسمى كاع خرجوا من les Aigles Noirs، ولوا راينا راي. غنيت معاهم انا هنا وفي الخارج، مع لطفي، مع جلول، كاين les cassettes vidéo، انا عندي الادله، كل شيء. نذكروا les Aigles Noirs كان فيها عيسى لارغو تاعنا لاماك، عيسى لاماك حيوه بزاف تاع la rue Soleil، كان فيها طيب. طيب نور الدين خوه. نور الدين. ال bassiste خالد. زوي الباهي. بونس نور الدين الله يرحمه، امي بونوار saxophoniste. كاين بزاف les artistes. صح، problème حنا الارشيف هادو تاع les Aigles Noirs في بلعباس معروفين الشيخ. إيه. يجي البالو. ونجبدو ديالنا. كاين بزاف اللي راهم بوطيبه الصغير مرات عمنا بن عباس. وسكن في طريق معسكر هو. c'est le roi du raï. كيلعب معاه. صاحبي. كيما صاحبه. انا خدمت مع، تلاقيت انا في الدار العاليه ال solitaire à l'époque، ماشي اليوم. مغنيين ويبغوا بالعباس. بالعباس شكون اللي ما يبغيهاش؟ والفن يقول الفن والراي خارج من بالعباس وكاع هذيك راح الفن. حنا بالعباس بكري كانت تموشت ولايه واحده، حسين شباطي وكاع وبوعلى. هذوك ثاني كانوا يديروا عليهم. بوصوار الاملاوي من يا بوصوار. جانا خدمت معاه، نقول كلمه، شبط فيها فنانين ثاني. صح، شكون اللي تاع شبط تعقل عليهم؟ معليش. مسعود بلمو قعدتو معاه. كان مسعود بلمو وكان ميمي. ميمي 16. كان الشيخ طيب. الله يرحمه الشيخ كلشي. كان يا ربي. انت خدمت معاه violon الشيخ هذاك الوقت؟ لا، الشيخ طيب. الشيخ طيب خدمنا تا وانا خدمنا مع الشيخ طيب. بوتلجة بالقاسم. بوتلجة بالقاسم. لا، ما كان les anciens اللي كنا. كان ثاني بوعلام بوشكارة. حسين الشباطي. كانوا فنانين زعما خوتنا، اي يقولوا الفن والراي خارج من بالعباس، كانت سي بالعباس هي هذه. كاين violoniste ثاني يسموه بوحيد. Très bon violoniste. ياك. و par le premier الشيخ. وهذاك الوقت ثاني في بالعباس كان واحد ال violoniste ثاني ما جبدوش بزاف، كيفيف. كيف جيلالي. جيلالي الله يرحمه. حبيبنا هذاك خدمنا ensemble. واه، في وقتها واه. كانوا هما بالك ils étaient 4 ولا 5 violonistes. شكون هما تنجم تذكرهم لي الشيخ؟ جيلالي كفيف. كاين محي الدين. كاين سهل. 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 كان تاعنا اللي كان في الجاليري تاعنا. يحيى. ياك. تسمى كانت كاينه مدرسه هنا تاع الموسيقى، كان معهد ولا مدرسه؟ كان معهد ولا مدرسه في هذه الفقره كانت من قبل. حنا نهضروا في الستينات. ما قبل الستينات. ياك. كان chef d'orchestre كان ذاك الوقت امير غوتي. صح. تاع الفرقه هذه، كان الفرقه هذه كان يقولها فرقه الامل. ايه. وكان فيها سونا ثاني كل شيء. سونا عبد اللاوي. وانا j'étais le dernier زعما اللي دخلت معاهم في فرقه الامل اللي ها الله يتي زعما كبروا. كان ويدير مميز standard ولا scandeur كان كان بزاف يعجبني يسمحونا خاطرش كاين الحباب. كان عندنا راني، كان الله يرحمه. كان ادريسي حميد. ادريسي حميد. صح. هادو حنا حقيقة ما ناش نسمعوا بهم. بصح ما كانش اعلام. كيما جيلاني كفيف، كيما تاعنا ذاك يحيى، كيما عبد الغاني، كيما سونا، كيما كاع اللي ماتوا واه معليش كي الناس parce que الاذاعات راهم يجوا هنا des fois و les interviews في الراديو واش فيها كون يجبدوا des noms كيما هكا يدخلوا مع l'histoire، ما فيها والو شيخ. انا نظن واحد كي يكون عنده معلومات وما يبخلش على الناس هذاك هو الكبير فينا. ياك؟ يعني جبت لك انا. صح، هذه نهضر فيها. هذه هي. هنا بالعباس هذه تاريخ زمان يعني من الستينات والربعينات، كما قلت الانسان اللي يقرب شي حاجة يبغيها الا لنفسه. باه يوريها للناس ما يوريها. تسمى انانيه. انانية هذه. صح. c'est pas bon. صح. شي مليحة. شي مليحه. وري اللي تعرفه قوله وصي ما تعرفش. التاريخ هذا التاريخ انت دابا تيجي واحد اخر من موراه يجبده. وكان عندنا تاني فنان كبير واحد اخر كاع نسيتو، حميدوش. حميدوش. حميدوش هذا فنان كان مغني. كان يغني des chants comiques. ياك ياك. هو لعب مع مسجل مع بلاوي الهواري. صح. وكاين دوساس بالعباس. دوساس كان يخدم guitariste. وغني. صح، هو اللي قلت كان guitariste مليح. كان عبد اللاوي، كان واحد اخر اللي قلت لي عليه guitariste، très guitariste. زواوي الباهي. زواوي الباهي. الباهي. نفس خلينا في le genre تاعو. واه، كل واحد وفي ال style تاعو. نقول لك في الطرب. طرب. parce que بالعباس ما ننسوش حنا في السبعينات شغل المدارس انقسمت، كل مدرسه وراحت. شو انا بالعباس كاين تاع الاندلسي كاين. واه على بالي. الطرب كاين والراي هذاك استعمر كل شيء. تلف الراي، تلف تلف الراي. تلف هذه الطرب. الطرب ما بقاش. كاش ما تشوف سهرة تاع ولاد بلاد. بصح parce que هذا الراي ما ننسوش باللي بحث على الوسائل الحديثة، ثاني بنادم ثاني راه يطور شيخنا. لا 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 لا، لا، اسمح لي اسمح لي، je ne suis pas contre le raï. لا لا، على بالي، معليش معليش. Non. واه. Je suis contre. صح، و les paroles، واه. C'est un style هذا. صحيت. C'est mode، ولكن الكلام. هذه هي النصيحة اللي نعطوها les jeunes درك ولا المغنيين اللي نغنوا، نقول لهم يا ودي نظفوا الكلمات، لانه غادي يجي واحد النهار والكلمات هذيك تاعكم تبقى وانتم تكبروا ويزيدوا ولادكم ولاد ولادكم يقول لك اودي هذا جدي كان يغني هاك ولا باه ولا كذا. انا نقول لهم نظفوا الكلمة وروحوا تغنوا، مرحبا بك. تاع تلمسان، الله يذكره على خير، يغني الراي. انوار. انوار. واه واه. Chante bien وما يقولش كلام. قال لك علاه ما بغيتش نغني داك الشيء؟ خاطر غدوه ما نبدا نكبر وولدي يقول لي ابا انت كنت تغني هذا الكلام هذا كنت تقوله انت، عيب. صح. عيب. صح. ايوا، هذه هي. نديروا فاصل ونولوا. عطشني يا شيخ عطشني، فاصل ونولوا، ربي. وشنو خويا، ما نسيتش مسلك. رانا جايين، رانا جايين، رانا جايين. واخويا محمد بن العباسي، كان راني la date de naissance تاعك؟ Le 6/3، ça veut dire mars. 59، الله يبارك. الله يسلمك. ما شاء الله. لا، يقول لك حاجه، بصح القلب مازال صغير. مازال ندخل la scène وكاع، قال لك قاسم كان الله يرحمه، اسمع السي انا نقول. صحيت، بارك الله فيك. النشأة تاعك انت وين زدت؟ زدت في فيلاج الريح، سيدي بالعباس. فيلاج الريح، وكبرت في فيلاج الريح. ولد بالعباس، من فيلاج الريح انا سكنت هنايا غير في ال CPR حي بني عامر، ما بغيتش من بعد خاطر شفت فيلاج. واه، غير قريبه، واه، على بالي، populaire، مليح. النشأة الفنية، النهار الأول كيف عرفت روحك باللي ça y est غتدخل الفن؟ صرات لقطة كيما هكا ولا زعما d'après ما تعقل انت كيف بغيت؟ خاطر حبيت الفن، خاطر قعدت ندير l'animation، كنت ندخل نبرح وكاع. علاش ما شفتش؟ مع ما خدمت هذاك الوقت تبرح، مع ما خدمت l'animation مع الشوك. سمعتني؟ صح. هي ندخل l'animation من طاب ال chanteur قاد الزين، كان شي خطرات يغنى من جهة اخرى. هي بونس الله يرحمه، قال وين راه، وين راه سي ما جاش، الله يرحمه. هي يقول لها ارجع. او قول لها هذا روبو، ها بس يتحرك. لا. ايوا قادة الزينة كنا نقولها après فولو كاع خويا الزوي يعرفها، اش نقولها قادة الزينة. نحيي زوي كاميرا ما خاطش هو قادة الزينة كان بكري يبغي يغني. صح. هي اللي راحت هي راحت قادة الزينة، هي ما يجيش هي انا قاعد تطلق الميكرو كيما قال الشيخ قاسم، عرفت شوف اسمع السي انا نقول روح منك هكا فوتو العراس الزوج الثالث طيب كان لي خطط نغني كنا غلط ولا طيب الروس كان يضربني باكي طال الراس في الراس طيب وشوف قول لا صاحبي. وبوزيد واحد العام كما كان يقول لك الشيخ مع شو هنايا des paroles، خالد خرج اغنية تاع طالع الغابة وصار هيبة. صح. هي كنا نلعبوا في عرس قلت لها قالت كما قال لك لا جبنا طالع الغابة ومنا صح عاد الجان هي نغني انا يدير لي بوزيد دير لكم هكا موش تاع الجيتار. شوف انا واش راك تقول؟ قال لي هذا شهوة قلت هذا تاع الغنية. غير قول لي عاودي غير غنية la jeunesse. اي كي تبرها شنو دخلنا في نتاع moderne شغل قاعد الراي هذاك مع les artistes وقعدنا نلعبوا وزدنا زدت مع الشيخ قاسم. الشيخ قاسم الله يرحمه قال لي كاين les musiciens كاع لعبوا معاه بونس لعب معاه اكورديون في عطار لعب معاه accompagnateur كاع كنا فاتوا مع ذاك الشيخ قاسم. صح. هي هذيك هي مزيتك بالخير خويا. وربي يحفظك الشيخ. كبرنا مع les Aigles Noirs، هذه هي اللي دخلت الميدان تاع الموسيقى. كنت ندير l'animation تبراح منا وكونت فرقه وحدك ولا ما كنتش فرقه؟ لا تسمى قعدت مع les Aigles Noirs. من بعد خدمت انا و les Aigles Noirs بزاف مع درنا groupe ثاني انا والهاشمي الجلولي. Groupe نحيو خونا الهاشمي ثاني راينا هاك. وكنا راينا راي حاجة كبيرة في la batterie، الهاشمي حاجة كبيرة. هو ما شاء الله كاع اللي راهم في الخارج. اي الهاشمي درنا groupe راينا حق راني مسجل عندي السيني وكاع. صحيح. ونخرج الشهر تاع le tour d'âge ولا هنا بغا يعاود الزواج. صح صح. هو تاع يقول انا ما لا صح الماء والبطوط جاب النعاس. غنية خرجنا تحسن عاونا خويا كان الاحمر وحده صغيرة تسالى. لا خويا كي يكونوا دراهم الربعه خويا يقدر يسهل عليك. الربعه خايبة فيها يعاود يتزوج ما فيها والو. هي هذه خليت ال tour d'âge كلمة تسحر وكلمة تسحر. لا بصح ال tour d'âge واحد. لا معليش موضوع هذا sujet social للان sujet ولاركا غادي هذه كنت جات عندي الشنطة تاع اذا تاع راديو الشنطة الى بوزيدي من درنا ال festival تاع احمد الزرقي تاع عباس الشيراني وجات عندنا هنا بن عباس. هذيك الحصة ما كانش الشيخ. عندك هي من بعد تشوف انا نبارطاجيو على الحباب راهم يسقسوا عليها بزاف ربي يحفظك. هذه هي اللي دخلت فيها. صحيح. سمحتي هو دروك la place وال jeunes انا اللي ندخل برك كشفت غني زوج غنيات هذيك كذا وكذا الجابوني وفاتوا الاخرين غني زوج غنيات قلت هاد place وال jeunes قلت ولا باش سنة 61 مازال باقي ال jeunes بصح خلي بلاصة لل jeunes. ماشي قال ودي لا انا واش هذاك راه شباب هو صغير راه كي perroquet صلوا في الصباط. مش وعندي بنت ثاني c'est artiste على بالي ربي خاطرش كان غير هي solution منها برا منها راجل معروفة تاع الشاشة قناة كاع صح. وهذا هو الفن شبايدي. هذه هي. وعندنا حبابنا ثاني groupe راينا هات، ما نساهمش من تيسمسيلت le groupe راينا. كاين وحدين في تيسمسيلت. واه، هما اللي مسجلين معنا ستا يلعبوا la musique وكاع مع الجلولي كانوا، ونهضروا تاع الصراحه. حيوا ناس تيسمسيلت. فنانين ثاني هما، سمعتني، وكانوا يجوا هنا ويلعبوا ونديبلاسو، لعبنا les galas في الجزائر وكل شيء، des musiciens هادو من ال groupe راينا هاك الجلولي. وانا احنا والجلولي من العباس، وكيقول له هذا تيسمسيلت راينا هاك. واه، من الاخر تيسمسيلت، سمعتني، وكان manager تاعنا توفيق بوجلال. هذه باش هذاك الجلولي هو داير يتكلف لنا وحاجه تاع اداره. راسو manager توفيق اللي كان رئيس بلديه. هاو ذاك الرئيس. ورانا مسجلين وعندنا الادله. ان شاء الله. كما قال الشيخ قاسم، قال لك اسمع السي، قال لك صلي ورفد صباطك. الشيء ما نبقوش نديك ولا ديك، كل واحد يقعد في بلاصته وكل واحد في قوله. كما خويا شايب الراس هذا اللي violon يلعب معنا، هذا شايب الراس هذا فوت معايا هنا وفي الخارج. خويا فايز، قبل ما خويا فايز انت نعرف بلي كنت في un violoniste، نروحوا شويه لل violon. violon كيف انت؟ انا قبل ما نكون في ال violon كنت في الجيتار. كنت في ال guitariste، وعلاش روحت ال violon؟ parce que كاين واحد المطرب كبير من تونس كان هنا يسموه الصادق ثورية. كي جا هنايا قعد يلم في les musiciens باش يكومبليتي l'orchestre. ياك، وعاش عندها، عاش عندها. صح. ايا خدمت معاه. صحيت. ايوا بعد النهار قال لي اسمع يا فايز يا ولدي، قال لي الاصابع اللي عندك ماهمش تاع جيتار. صحيت. قلت له كان، قال لي لا، قال لي يا العود يا كمانة. ياك، سبحان الله. هذه في السبعين. parce que هو استاذ وعنده نظره ويعرف les musiciens ويعرف عنده l'oreille musicale. هذه 70. 70، 1970. واه، قلت له صح يا شيخ، شريت كمان وبديت نتعلم من جديد. بصح اللعبه تاعها شويه ماشي كيما الجيتار. ماشي كيف. ياك. ياك، ومن بعد؟ من بعد قعدت نخدم الكمان، كي تعلمت مليح، كي يكون عرس نخدم بالجيتار. وكي يكون وحدي استوديو ولا حاجه هكا بالكمان. صحيت. ايوا حتى وليت حتى لحقت الفتره خدمت مع احمد زرقي الله يرحمه استوديو. خدمت في الاذاعه. كنت في الاذاعه تاع وهران. ياك، مع قانا المغناوي. قانا المغناوي الشيخ طيب جماعتنا. زيد جبدنا سماوات لا رك عقل. مع وهبي. احمد وهبي. وهبي. بلاوي. صح. حصه التلفزيون. صح. هذه في 77. صحيت. كان يحيى العباسي هذا ثاني، كان مجموعه. واحمد كيفاه، احمد زرقي كيفاه خمم بيدخل le violon في الراي؟ احمد زرقي هذه كيفاه صارت اللقطه الاولى؟ جا عندك هو ولا؟ انا دخلت هذا. ياك، انت بروبوزيت عليه. وهذا احمد زرقي كان حبيبي. منين ما يجي مشاور العشيه ويفوت عليا كيما هكا ويدخل عندي الحانوت. كنت عندك حانوت تاع طاير. ياك، صح. ومن بعد يقول لي اروح عندي للدار. نروح عندها للدار انا، parce que هو يسكن في لوري لو مول. نروح عندها للدار نقعد هناك، قاعد يلعب قدامي. قلت له ولدي كنت شافني زعما دخل زيد violon. دخل كمان. قال لي الشيخ يا ليلي، قلت له و proposition. قلت له كنت دبر راسك. صحيت. قعدت نتريني معاه واحد الكاسيت تاعي هذيك اللي قاعد نخدم فيها معاه. فإذا حفظناها وكل شيء. ذاك الوقت أنا كنت رايح لفرنسا. بعدين مشينا لفرنسا. قلت له ولدي كنت تعرفني ما تسجلهاش حتى نجي. حتى نجي. الحقيقة هو تقلق ولا كذا. عليها جاب عمر عسول. جاب عمر عسول. وصلوا سلام الأستاذنا الكبير عمر عسول. واخونا حبيبنا. هو اللي راهو انت دروك. صحيت. انا نبغي بزاف. وكاع نبغوه والله الحقيقة. اي هذا هو. مليح. قعدنا الكمال حتى حبسنا كاع. ولا les jeunes اللي راهم يبغوا يتعلموا الكمال. يقولوا عيان يقولوا فنيان براكاسي سيد فنان ملقاه يعاد من عند غاشي. C'est vraiment dommage, ياك le chômage. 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 يقولوا عيان يقولوا فنيان براكاسي سيد فنان ملقاه يعلم من عند الغاشي. C'est vraiment dommage, ياك le chômage. C'est vraiment dommage, ياك le chômage. C'est vraiment dommage, ياك le chômage. باغي واحد يتعلم كمان باش تعطيه باش يبدا باش يقلع. باش يقلع من الكونسيرفاتوار. ياك. Normalement دروك باش يطلع نيشان لازم كاين كونسيرفاتوار يروح فيها ربوع فيها كار. يتعلم كمان على الصح. صحيح. وهذا هو. بارك الله فيك بارك الله. وش تقولنا على شيخنا محمد؟ قلنا الصراحة لا هذا الصح. مش يزيدوا باتوا معاه. اسمع السي. بالصراحه. انسان حبيبي من بكري ما خطانيش. صحيح. وعليه ونقصرو هو والشيخ الجيلاني الله يرحمه عليه. هذو كنا جيلاني. كنا ما نفترقوش. ايوا هو كان مع الشيخ قاسم. زمنا هذا يروح مع الشيخ قاسم. انت قاسم كنت تغني معاه؟ كنت نغني معاه. قاسم كانوا اللي نغنوا معاه العراس تاعها تشبع ضحك. واه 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 تشبع ضحك. فيهم l'ambiance فيهم l'ambiance. واه populaire حاجة شعبية. كنا خدموا التملاح البلاطو. ايوا الشيخ قاسم واحد خاطره في عرس في ثاني راح نجيب خويا. ولا معليش. هيا بلاصة ال matériel كان معنا بونس الله يرحمه ب l'accordéon هو ساكن هكايا هذوك تاع برا يديروا الطبيقه. داروا الطبيقه وعاودوا داروا l'enchère. قعدوا غير يساوموا. لا زعما عرس حتى الغرامة. صح. الغرامة مالكو السماوات دين الغرامة اللي دين هذه. ايوا احباب ابن عمها نقطوا الدراهم. داروا الطبيقه l'enchère بداك معاك. الشيخ قاسم بلاصة ال matériel من بعد قال لي بالوقت تاع نعم الشيخ قال لي نعاود شو داك ال trépied قال طب الميكرو هي دار هو كيدير شي ما تعني. قلت له الشيخ قال لي سيدي شوف تعرف صباطك ما تعرفش والله هي جاو هما قال لي الشيخ بدا قال لها سيدي والله قال لها انا مشاورين ولا بصح. قالوا لها الشيخ علاش قال لها خليتوني ياك درتو l'enchère درتو الغرامة وخرجوا شي برحوني انا قال لها الساكسو ينغلق ساكسو مبلعه والروح. درك هادو قبل ما تبدو صيدلوا الغرامة و l'enchère دمهم واحد دراهم والمام وصلوا الشيخ قاسم الله يرحمه يجيب لنا ولا ضحكه قال لها اسمع سي الساكسو قال لها ينغلق درك انتوما كملتوه انا شو خليت الربعه انا نشاوروا طلع ان شاء الله. كلمة الشيخ قاسم هو يحكي لك حبيبه بزاف كان كيلعب بعد خطره لعبنا واحد العرس هنايا تاع نواري ولا وعاودوا عرس واحد اخرين نغني مع لعبنا ذاك العرس كانت mix انايا زعما كنت نطير ما بين الروبادنوس وفي الليل لعبنا عرس زعما راجل اي قال لي الشيخ قاسم ذاك العرس من بعد كي الغدوه كي تلاقينا قال لي غادي نسالك على سؤال. هو يسقسي من نيته. هو من نيته، هو كان كبير زعما كهضرتك. قال لي الله يرحمه والله يجبده، قال لي غادي تسقسي، قال لي كنا نلعبوا في ذاك العرس الهتاف في مونبليزير، قال لي انا حسبتك كي ولا كي قال لك عبد الوهاب تاع مصر، قال لي انا حسبت جبت مغني من مصر العالم، قال لي مخلوعين فيه. والله. قال لي بصح من بعد كي روحنا لعرس الهتاف هذا بدلت عرس واحد اخر. وخاطر كنا نلعبوا repas de noces. هنا ولهيه. وكانت الدعوة كانت جوزينيين 4-4 وجيب الرواق، والدنيا ديال علاش درك للشهر كان فرش والدنيا تعاون، ما بقاوش عراس. هذا قصة. النية راحت، النية. الدنيا كانت في جملايه كاع التعاون والضحك كلها. صحيت. قال لي والعرس الاخر شتك تقول هذا كاع ما كاش. قال لي كان public femme ولا homme. ساعات زعما مع الميكس كنت حاجة واحدة اخرى. ومع قال ودي لا قال لي خاطر الدراهم كانوا يطوروا سما كاع، والعرس الاخر قال لي العرس كاع ما كاش، كان يساقس ودي له والو. هذا هاون الشيخ فايز يحكي لك على قاسم من جات عندي chanteur وحضر، هو حضر في ال interview. حضر interview دينا سيدي محمد بن عيد ذاك القيس وكاع. هي غير كشك وضحك. دوك صحاب الاذاعة حبسوا، خاطر الشيخ قاسم الله يرحمه خلى تاريخ اسطورة تاع بالعالم. وعندك الفيديو تاعنا؟ هو ليا عندي واحد فيديو في عرس، واه حوس لي عليها. عندي واحد فيديو في واحد العرس شبه public ان شاء الله، خاطر دوك حنا كي نحكوا على واحد كون ما نبينوش ما درنا والو. هذه هي اللي رانا مغبون فيها. انا درك والله معنا الجيلاني، انا وجيلاني كنا جيلاني مسكين واحد الخطر وحنا نلعبوا، هو ثاني ضحاكي هو بالعام. كنا حنا نبغوا خاصنا نبغوا غير باش نضحكوا، هذوك كنا نضحكوا العروق تاع القلب ينحلوا، ودرك غير اوف اوف تبقى المرض راه بزاف، المرض صاير طرطق. اريك هذوك غير اوف اوف، رانا غير اوف اوف يا صاير الدنيا كتفاجئ، كاين ما كانش. درك يقول لك انا ما تعرفنيش انت شكون انت، راه كاش ما ربي يجيبك ويجيبك. نديرو pause نعاودو نولو خيي. مع بن العباسي خويا، كيف فاتت الحية وكي راكم تشوفوا هذه الزيارة؟ السلام عليكم. هي الاولى الزيارة فاتت لاباس، كاين بعض الضعف وبعض هاي هويا. لعبت 3 soirées، la soirée الاولى في السينما، ال deuxième soirée في الدبدابه في la jeunesse de sport، و la soirée الثالثة في الساحة تاعهم في المدينة. فوتنا 3 soirées، غنيت ال produit تاعي تاع الراي، والان رانا في السياحة هنا في تاغيت، ورانا مع الفرقة تاع الفولكلور بداوي، قرقابو، ديوان، بزاف فرق. جمهور البشاري كي كان؟ في المستوى، جمهور البشاري معايا انا في المستوى. في الساحة اللي مشيت فيها تاع المدينة في المستوى، وفي الدبدبه جمهور نساء رجال في المستوى. وراك عارف الاحوال تاع الدنيا، كل واحد والجوق تاعه صح، وهكذا. شكرا. واخوتي شوف، حنا الفرحة تاعنا من جمع مع الكبار. الله يسلمك. هذه شهادة تاعي، وكما حنا نقولوا راني بنادم من يريح مع واحد كبار عليه ويسمع التاريخ ويسمع، تعرف بلي ماهمش يزعقوا. هذه هي. وراني فرحان بزاف بزاف، والله ça fait plaisir. Des fois كنا نشوفوكم غير هاكي نحكوا فيكم، باش تروح عند فنان دير لها 1000 حساب، خاطر فنان ماشي غير واحد هضر معاه، surtout تاع بكري. ما يجي نهضر على انا دركا، نهضر على الاستاذ تاع بكري، نهضر على الطبيب تاع بكري، نهضر على ال pompier تاع بكري، نهضر على الشرطي تاع بكري، نهضر على الفنان تاع بكري، نهضر. كانت كل حاجة وقيمتها. كما خونا استاذ معاشو زين الدين، راني حضرت له جلسات عند عمر عصو، عنده حنجره الله يبارك، ها مين ينطق تعرف باللي راه حاضر، كاين حاجة. خويا استاذي راني فرحان بزاف، رانا اليوم معاك ولانا شرف كبير، رانا مريحين معاك. نعرفك باللي كيما حنا نقولوا الغناء تاع سبيسي هو طرب. تنجم تحكي لنا شنو طرب، خاطر كاين بزاف هاد les jeunes دروك تحكي له تقول له طرب ما يعرفش شنو طرب. عطينا لمحه صغيرة على طرب. لا، درك تشوف الشيء اللي متبدل ما بين الاغاني الطربيه والراي. الاغاني الطربيه زعما كي تزوج تسمعها en famille، انت وباك ومع امك، مع اختك، مع اخوك، مع نسابك، مع تنجم تسمعهم زعما كاين sans aucun problème، tandis que الراي تنجم تسمعها. راني فاهم، واه صح، مفروغ منه. مفروغ منه. واه، والحاجة وكان اسمح لي، كان الراي اللي كان ثاني كان هذا صاير في السبعينات كذا، كاع كنا نديرو propre اللي تسمعه انت وباك. par rapport تاع درك. par rapport تاع دروك. واه. لا، كما تاع بوزرقا مثال، الله يرحمه محمد بوزرقا، انا نبغيك نبغيك. واه. اللي راه ما صح، ال sujet كي تسمعها sujet مليح، واه. زعما نقي. واه، كاع نقي واه. انا j'ai choisi زعما كاين، parce que نهضروا نقول لك المغاربة عندهم les paroles زعما ما شاء الله. والتلحين ثاني ما شاء الله. انا دخل لي فيها تاع عبد الهادي بالخياط، je chante عبد الهادي بالخياط plus. واه صح، والحاجة الشابة عند الغنية عند عبد الهادي بالخياط، الشيء الغنية اللي راك ما تعجبك؟ كاع. اعطيني وحده منها، شتا هي؟ اعطيني موال، حاجة موال كيما هكا. على جيتيني في هذا الظروف مثال. واه، الموال تاعها عندها موال هذه. ما تاقش بيا. واه، عندها موال تاعها، موال في لا. ال début. موال لا، directement la chanson. واه. ذكرت. ومن الموال اللي راك عارفه، واش من الموال اللي راك حافظه؟ عبد الهادي بالخياط. واه. مانيش حاسس. معليش، عبد الهادي ولا موال واحد اخر؟ لا، عبد الهادي بالخياط كان الموال اللي كان عنده في قلبي جرح قديم. قديمة بزاف هذه، les années 60 هذه. فما صح، غير مقطع صغير هكا غير. تاع عبد الهادي بالخياط كما يقولوا تاع ما تقشي بيا ولا آه آه ما تقسي بيا، اسمع من ما تقسي بيا، علاش علاش تكذبني، واش ما عنده ثقة فيا، وانا حبي يا ناس وضح وباين، وضح وباين، الى اخره. ربي يحفظك الشيخ، شكرا بزاف بزاف. الشيخ. علي هاد. هذا شي كان جا قال يعطينا واحد الصح. صاحبي يا صاحبي. مرسول الحب ولا يعطينا الشيخ. ما جاش. يا خويا، نفتخروا بكم بزاف، وهذا التاريخ هو تاعنا تاع بلعباس اللي نعتزوا به، وحنا دائما نحوسوا على الارشيف، دائما نحوسوا على الارشيف، دائما نحوسوا على الاحسن والاجود. انا كما قلت، اسمح لي نقطع لك. تفضل. تفضل. الراي، on n'est pas contre le raï. Loin de là, on n'est pas du tout contre le raï. Parce que le raï, c'est واه، style عنده هو كلمة. هو الكلام. نرجعوا على الشيء. الكلام، الكلام، الكلام يكون. C'est tout. واه، تفضل شيخ. هو في المقام تاع الراي اللي كان يغني، هو مثلا ذاك الوقت كان يغني يا الزينة. ياك، كان يغني يا الزينة، كان كنت تغني زينة. هذه كنت حاضر معاهم، كان مقلش، كان زيري كادري. كنت حاضر، كان معنا، كانوا جماعة l'ensemble كاع au complet، وانا كنت منهم ثاني. Mais كانوا les disques على بالك يديروا première face et deuxième face. غنى la première face فيها الزينه. La deuxième face غنى une autre chanson. هذيك l'autre chanson هذيك s'est avérée que تاع مقلش. اه صح، كادري كي غنى الاولى الأولى. تاعو والزوجة تاع مقلش. الاولى. تاع هي الزينة تاعه. مقلش n'a pas bronché. تعرف بلي خاطئ. من il a entamé la deuxième face هذيك، قال لي حبس هذه الاغنية تاعي. اه، غير تما كما بغا تما في نفهموش. الاستديو. في الاستديو حبس، انا مش غنى في ديك. ياك، صح. كادري il était plus âgé que nous. كبير علينا. وهو c'est un dessinateur على حسب ما شكون؟ كادري. لا. parce que photographe هكا، حاجة كيما، صحيح. فوتوغراف، كان يدير de télé، de radio. صحيت. هو كان كبير فينا. وانا j'étais le plus jeune pratiquement كيما شفت في التصويره هذيك. قال لي يا ودي، قال لي ما شوف هذه زينه. قال لي انا ما عرفت ساعدني vu mon âge. Le manager قال لي ما تساعدنيش انت plus jeune، قال لي تنجم تجي عليك. ديت عليك كتبتها، رحت ولونسيتها وكل شيء. La période تاع وين تزوجت انا عمر؟ في 72. 72. 72. Déjà كنت صح. مساوي فيها، وهو بالعكس c'était la première fois اللي كنسمعها عندي. غنيتها بالك ديك الليله بالك 10 fois ولا مانيش عارف والله. ياك قاعد غير هي ويدوموندي. هو قاعد يدوموندي لي. صح. هذه واحد اخر يقول لك باللي الزينه تاعي، يقول لك تكذب. واه، تسمى هي تاع وتعطي الطايله. وطيت طايله، هذيك كانت قصيده. C'est chansonnette كيما تاع شعبيه ولا معروف مولاها طيط طايله معروف؟ لا، ما يعرفوش طيط طايله، حسب بلي تاع راينا راي. Il n'a absolument rien à voir. تعمل هي تاع طيط طايله؟ Les paroles تاع الصادق الخالدي. Les paroles تاع الصادق الخالدي. خو عبد القادر الخالدي. الشاعر، ماشي اللي راه يغني. الشاعر. الشاعر. تاع معسكر. ايوا، خو الصادق الخالدي، il habitait هنا بالعباس. ياك. كان يسكن هنا هو. هو اللي كتبها لها à la demande de احمد بن عريشه الله يرحمه. شكون هذا احمد بن عريشه؟ كان العود معنا. هذيك انا جيت سونلغاز l'avenue ما خلادي. اه صح، واه، فيلاج بيراو. فيلاج بيراو. À sa demande طاح à peu près le sujet هكا، خدم لها الاغنيه هذيك، خدمها ولحنها وكل شيء. بارك الله. بلا ما ننسى عبد القادر غراف تاعنا الله يرحمه، animateur مكمول كما عبد القادر لولو. حيو عبد القادر لولو الله يرحمه. بعد كيمات عبد القادر، بعد كيمات. هذا عبد القادر غراف الله يرحمه، هو يقول لك يحفظ. يحفظ القصايد وكاع، كاين ناس اللي ما يعرفوهمش. ما كان يجبدوا عليه بصح. انت بروكاك اليوم قلت لي اسطوره. لازم لازم. كاين بزاف، كانوا عندنا شيخات هنا كبار ولا. من بينها الريميتي بنت بلعباس. والشيخة حبيبة كبيرة. صغيرة صغيرة كبيرة. كاين بزاف. بزاف. العيش كما قال لك. وكان فن ثاني، كان فن. هذوك صحاب الصنعه تاع بكري تاع على وين راهم، كان كي تشوفها كي الطالب يدير العبايه الله الله والعمامه التركيه، كي ياخذوا العرس في الشيف تحسبه artiste. وين راهم هذوك المشيخه؟ ما بقاوش ناس كبار كما كانت تساوي، كانوا على الزينين يشوفوا، كانت القرابه طحطحه هذيك بلاصتهم باينه والدنيا مجمعه، ما كان هدمتي وحيوطك طاحوا. عطينا قصيده كيما هذه، قصيده تاع هذا حيوطك طاحوا، قصيده هذيك ولا شويه منها. تاع يمدحوا مش حافظها سي عبد القادر. غير شويه، غير شويه. لا لا، مانيش حافظ، كاين حافظ هذيك تقول لها روح. شعرف السنه من الجدود، ولا كاين الاخرى تاع تقول لها شاري شاري من تنوض على حبه، وعاند عاند من حتى من بوك، زعما كشوف البستيه فايت الكعبه ومشي مشي غنجا قدام عدوك، مكحلتيها فوق الرقبه، موتى بشناها ولا قالوا خدعوك. صحيت. الله يرحم الشيخ الزويل، كما قال لك ينهزم الخاطر الا ما تبطل، تبكي الناس عليه سبب الفرقه، السعد اللي داه معاه رفاقه، ولا لا؟ والرحمه كانوا كاينين الشيخ، حنايا مكتفين ومسلمين، كل واحد وعندها domaine، صحاب الديوان عندهم تاني كوما الشيخه، صحاب كل اللي قاقب، كل واحد وعطيه. كل واحد عطيه ميزان. الشاعر يقول، الشاعر تاع بكري يقول لك تفضل الشيخ. نبغي نهضر وين يثبت كلامي، ما نبغيش حديث من فيا يغلط، مكحلة المعفون ما هي شي رامي، وإذا الجراح ما تحل ولا تربط، عدويا نوكله راجل طعامي، وحبيب القلب كي بغى عليا يتشرط. صحيت، بارك الله فيك. كاين واحد الشيخ، واحد الكلمه كنت تقولها لي الشيخ تاع هذيك. فترة ومن بعد جماعة يسنوا. لا، هذه اللي. وين عتبطي. ايوا هذه، ايوا هذه ما كاش كاع. وهذه يقول لك شرف تسلم من جديدها، من جديدها الميلود، والختمه ورتها الميلود، صحاب الشنا والقعده والجود ها الميلود، عند سمير خويا لقيناهم ها الميلود، كاين اللي صايق اللي بعمود ها الميلود، وقت السلعة الله هضر واش من الفايدة ها الميلود. هذه في خاطر سمير ولا famille بن عبد الله. En général. En général، في خاطر خياتات tout le monde. خاطر القعدة الزينة هذه. القعدة الزينة هنايا. حبابنا تاع العباس. حبابنا تاع العباس وغاشي خناتسه وغاشي بشار. يا ناري وناري وناري عباس البشار، خيمتنا في الخناتسه عين سمير. Éditions المكتوب، مقدم محمد بن العباسي، خاطر النهاري sans oublier عبد الله وحميد ستيدو مستغانم، خاطر التواتي un milliard de fois، خاطر فوزي والدوباني وداني، خاطر عرب مستغانم وغشي بالعباس، خاطر حبابنا اللي حبونا. قدرة الميمة فرقتنا. ومن وحشها بقيت في غبينة. يا الريتان طيحتني في بير، شكيتي بك للعلي صاحب القدر، قبر الممسيد خمامو كتير، لا بريا لا خبر لا تليفون، لا وجاب حنيني حن على الحباب. خاطر حبابنا اللي هم حاضرين en général، فيه العربي المستغرين وحميد un milliard de fois، خاطر محمد بن سلم وبن عبده، خاطر شبشي مراد، خاطر عدتو عيسى 205 محمد بن عباس وداود كبيرة. ويا ريا ودرتها بيديا ودار عليا الحالة، سيدي ربي واغفر لي يا سيدي، وسيدي ربي واسمح لي العانيه العانيه. ويا ريا مشي لنا وقعدتم دايرين، سيدي ربي واسمح لي يا سيدي، وسيدي ربي واغفر لي العالي. ويا ريا راني نوح وعندك بر ويمتي يا حميدة، وسيدي ربي واسمح لي العالي، وسيدي ربي واغفر لي داري هاي ودي شوال العالي. ويا رياه طيار سيدي بالقسم تهمو دارنا، سيدي ربي واغفر لي العلي، وسيدي ربي واسمح لي يا سيدي يا سيدي. ويا رياه ولا اله الا الله يا من بكي وما نجيش، سيدي ربي واسمح لي يا سيدي، وسيدي ربي واغفر لي العلي الداري. ويا رياه ولا اله الا الله مركي وما نجيش، وسيدي ربي واغفر لي العلي، وسيدي ربي وتداري. ويا رياه شكوى العلي يا انا ما عندي عقال، سيدي ربي واسمح لي يا سيدي، وسيدي ربي واغفر لي يا ربي. متغالي، ومسخر على وليدات وهران، وديها الريح تاع بلعباس، خاطر حبابنا اللي حبونا. محمد بن نهاري، هذه الدنيا وهذه حوالها. ويا رياه وداروها من عاني، وربي وكيلهم سيدي ربي واغفر لي يا سيدي، وسيدي ربي واسمح لي يا العلي. واخويا محمد بن العباسي، الله يسلمك. زيد كاش ما تضيف لنا على الحياة الفنية تاعك وعلى وين خدمت احبابك. تفضل تفضل، مرحبا بك. بحر غامق. خدم معايا دريسي عدتو، دريسي حبيب دريسي، ال clavier عدتو جباري، مسجل معايا عدتو جبار. ما نسوش، كنت قلت له ارواح من جهتي ما باش. عدتو جيدي violoniste، كيقول لك قدور trompettiste له في امريكا. ادم خدم معايا في امريكا، عدل يعطيك في امريكا، خدم معايا موازني. الله يرحم ديرش تاني كلوبات، محمد براح ولا في الغربة. الجالية لهم في الغربة، الناصر دراع فيليكس، كنا نقولها فيليكس claviériste تاني خدم معايا. صحيت. عثمان وخوته حكيم زلاط كاع اللي راهم في الخارج نسلموا عليهم جميع. كاين فنانين وخوتنا في كريتين، خوتنا احبابنا، لعبنا لهم سهرات سما في بوردو مارسيل باري، احباب بزاف ما نسو حتى حد، شحال يسمحوا لنا. ما يسمحوا لنا خاطرش علاش. وهذيك تهنا في بومرداس كاين الاحباب الفنانين اللي لعبنا معاهم في كل بلاصة فنانين. كيما في الجزائر وين لعبتوا الشقة في الجزائر à part بلعباس؟ روحتوا لبشار، تاغي بشار، بومرداس، Alger. صح. الجزائر هنايا خدمنا. بشار درنا هذاك التبادل الثقافي، هذاك بشار. كنا شحال قعدتوا اليوم تماك؟ بزاف؟ قعدنا سيمانه بشار كاع، خصنا ما ننسوش نهار الثاني اللي جينا مشهورين داروا لنا réception، لحم الجمل باب القوق. عليها راك شاد ما شاء الله. ماشي شاد ما شاء الله. نفكر الناس كانت سوريا كاينه الله يرحمها، كانوا بزاف فنانين شاركوا معنا. اما ذاك المركز الوطني العربي كانوا ذاك الاخر نعقل عليه الجمل، حنا ما نجموش الغرب هنا، ماشي موالفين ناكلو. اباني كان 6 تاع كرات تي في ولا 7، وهذوك صحاب الصنعة مساكين ولي كات كاين اللي يشوف منها. ما عليه يتفكروا يتفكروا كيقول لها خاصك كان يشرب الماء ثاني، ها هو ما يشرب بو يجرى خاطش نضروا لا الحم. واه ماشي موالفين كيما العنزي. يا ولد. مليح مليح مليح. التواريخ فاتوا. وفنانين عندنا هنايا زعما ما ننسى حتى حد، الله يعجل من واللي ماتوا الله يرحمهم. الله يرحمهم. خاطر كاين فنانين اللي ماتوا وكاين مغنيين قدامنا وكاين عندنا. صحيح. ما ننسى حتى على حد ونسلم عليهم كلش. ربي يحفظك. نسلم عليهم كلش، واللي نسيناه ما تفكرناش ولا يسمح لنا، ما راناش نترجوا. كاع يبغوك وكاع يسموا، كاع يبغوك والله، لا كاع يبغوك محمد خويا، كاع يبغوك. ولا pour tout le monde، اللي بغى شي حاجة الله يسهل عليه. شوف ربي شي يكتب لك، ما هذا غير البقاء. صحيت. وهنا نسلموا كاع خوتنا اللي في الخارج اللي هنايا، ونهدى لخوتي هنا تاع جماعتي تاع الخميس ما ننساهمش، ونسلم على خويا الله يطلق سراحها حبيبنا تاعك محمد بن عزه وجماعتنا الله راسها الكبش، محمد الشوم، محمد بيم عباس، محمد بيم، عبد القادر، خويا الحسين، خويا كيقول له ثاني جماعتي راهي تلفهم الله يدير لي مخي. ها ما راهمش يبانوا. لا راهم يبانوا. راهم يبانوا تلفهم. خويا فودي، خويا كادي الله يهديه، ونتمنوا النجاح لولادنا اللي ربحوا الباك يا ربي. هادو صحابي ولادهم ربحوا الباك، سي ولداه وجماعه، نتمنوا لهم النجاح. 2020 باك 2020 ربحوا ولادنا هادو اللي صوصو اللي ما داوش العقوبة الخطرة الجاية ان شاء الله يا ربي. الله يرحم تماما حنايا ويسمحوا لنا، هذه هي الدنيا. انا ما نبغيش اللي ننساه بزاف مخي. احسن العون، لا احسن العون، احسن العون. هذه هي. والشيخ فايز هذا، الشيخ فايز ضيف لنا كلمة. شيخي شا تقولنا؟ قولنا حاجة اللي راك باغي تقولها لنا، قولها لنا. نقول لك انا لو كان نصيب دائما كيما هكا. وماذا بينا رانا واجدين. خطأ مع محمد بن مو، خطأ مع عسو. ان شاء الله. ان شاء الله ليلة واحدة اخرى كنت بغيت عند دريسي حميد. دريسي حميد، يا ماذا بينا، انا نضمن لقاء معاه، انا اللي واجد خويا، ماذا بيا خويا. مختار تاعنا تاني violoniste دريسي. صح، عمه الحبيب. ايه صح، هو الحبيب دريسي. خو حميد هذا النايتي. صح. درنا جمعه ياك 3 ايام ولا 4 درنا جمعه في دار. ان شاء الله، ان شاء الله رانا واجدين. زيد كاش تضيف لنا حاجة؟ سلموا على عند الصابري في الغربة ثاني، حبيبنا هذا. زيد كلمة الشيخ، زيد عندك الشيخ. عطينا حاجة على بلعباس. انت بلعباس عشت فيها وكبرت فيها وقصرت، شابه. عجبني bien. شابه بزاف. surtout كي زادوا اللي عاد باش ياكل. مليح مليح، ربي يحفظك الشيخ، خليك لينا. يا ça fait plaisir شيخ معاش. زيد زيد كاش. انا بغيت اضافه للمرحوم زرقي. كان خدم معاه فايز عمر عسو، خدم معاه violon. واه واه. وكان واحد اخر ثاني qui n'a pas été cité كاع، سمير مرابط. سمير مرابط claviettiste، ياك؟ خدم معاه. ما jamais سمعنا هذه المعلومة حنا. خدم معاه. ياك؟ c'est l'information قالها لي هو بنفسه، قال لي خدمت معاه مع les débuts كل شيء. قال لي خدمت معاه. الله يبارك. سمير c'est un grand ثاني في مسجل بلال. هو مسجل بلال، هو مسجل. مسجل خالد. مسجل خالد ثاني. هذاك انا بالك وين لعب بس وين خدم؟ قصر الملكي عند حسن الثاني. ياك؟ قصر الملكي حسن. وش تقول على بلعباس فنيا؟ شو تتمنى فنيا؟ قضية تاع فن، شو تتمنى الشيخ؟ انا je ne vois pas déçu، نقول لكم. ياك؟ تما قاطع عليا كاع. مادام هذا الراي راه مدوميني الحياه، مادام. لا، هذا اللي راه يتلعب ماشي راي الشيخ زين. لا، هذا le style اللي راه درك c'est pas un راي، هذا ماشي الراي. درك شوف. هذا غير ما طاوش اسمه واحد اخر، ما طاوش اسمه تاعهم، خلوه زعما الراي، خاطر قالوا الراي يوصل للعالميه، خلوه اسمه الراي، ماشي الراي هذا. كاين ناس اللي راهم مشتاقين سهرات تاع الطرب. صحيت. هنا ما نجموش نحصلوا في اي انسان ولا ادارة ولا قالوا organiser غير une fois par mois ولا une fois tous les 2 mois غير سهرات عربيه. صحيت. وين يحضروا لها les familles، وين يحضروا هذه بعدك شوية. ونعرفوا باللي الطرب هو اعلى درجه من الفن. bien sûr. parce que الطرب شتا هو؟ الطرب من يجمع واحد راه يدوميني بودنيه بعينيه بالروح تاعه. وراه عايش مع خاطر علاه المطرب كبير على الفنان، parce que المطرب يطرب الناس، يطرب. والانسان اللي يبقى عايش مع الاغنيه. صحيح. يعيش معاه، يعيش مع المغني، يعيش كيف dans d'autres pays، pour ne pas citer زعما les pays ولا. كاين من الاغاني اللي تغنوا 57 58 مازالوا دروك راهم حيين. مازالوا يغنوهم. parce que اغنية حيه وشابه. الشعب راه من يتصنت، والله ما تسمع حاجة تولي يعني صدقوني. تاع 57 58 شحال من القرن الماضي. ما تموتش، كاين اغنية ما تموتوش. هذه سبيل المثال اجداني وعلاش مشيت، ماهيش تاع لطيفة رأفت، تاع اسماعيل احمد. انكراني غنى هذه les années 60، ما زالت غير هذه 3 jours ولا 4 jours لطيفة غنتها في التلفزيون. parce que اغنية حيه ما تموتش. كاع الاغاني تاعهم ما يموتوش. عندهم. عندهم التلحين وعندهم les paroliers، عندهم زعما ما شاء الله. ومساعدين كاع عندهم les moyens. voilà، encouragينهم. خاصنا les moyens. encouragينهم. ان شاء الله. احنا كانت عندنا فرقه هنا في بالعباس، كانوا 10 تاع ال violonistes، كانت فيها 38 éléments. الوطن العربي. القيادة تاع المايسترو حكيم حديدي. كانت راني نقول لك هذه ونحلف لك وين تبغي باللي كانت فرقه ما كانش في l'Algérie، والله ما كان في l'Algérie. وكاع حط لها غير partition، حطها. صحيح، partition solfège. قرايه قرايه، ما كاش واحد batteur solfège، ال sax solfège. La flûte هذيك ولا solfège، ال violon solfège، عاود solfège، accordéon solfège، كل شيء سولفيج. وكلها respecter ال passage تاعهم اللي كنا صافي يخدموا كاع. صحيت. هرسوه، قلعوا له هو. احنا ثاني فكرني بالساكس، عباس ساكس. عباس ساكس، الله الله، هو saxophoniste عباس ساكس. كان يلعب. كان هنا قالنا واحد المرة وشاهد، جا عندنا ال théâtre، قال المغناوي شاف هذا الاوركسترا اللي رايح. تاع خويا قال لي يبغيكم اخويا والله، وين يهضر علي ما يهضر معايا، يسلمي على الناس بالعباس ويعدكم بالاسماوات تاعكم. وشغل هذيك الفترة اللي عاشها هنا شغل تقلش فيها، تقلش. علاش؟ والله العظيم علاش راها باقية في قلبه، وان شاء الله يعاود يزورنا ان شاء الله، ومرحبا بك. قالنا المغناوي مرحبا بك. درك من هضر معايا التليفون، شا قال لي؟ قال لي مازالك تسامي فخاد الدجاج اللي كنت داير la boucherie. ولا غلمي ولا درك ولا غنمي يا سيد. انا بكري كانت عندي la boucherie تاع الدجاج، هي قال لي يجي عندي، قال لي راك تسالم السلطة اللي عندك. مسكين، قول لي عاودي غير واحد. قال لي يا ودي يا ودي. واه واه خويا، المهم ربي يحفظكم اخوتي، شكرا وشكرا محمد خويا على الاستضافه. والكلمة الاخيرة؟ والكلمة الاخيره، سلموا على ناس بالعباس وناس الجزائر، والله الله يشمل البلاد ويفك علينا هذا الوباء. اللهم يرفع علينا البلاء. يا رب الوباء، واللي محتاج الله يغنيه، الله يعطيه. وش نقولوا على la discipline؟ عطينا كلمه، احنا رانا مغبونين في بلادنا على la discipline، انا مغبونين في هذا. باش نوصلوا بعيد، البلاد تنجح خصها كل واحد في كوله اللي عافيده باش ياكل، شمر على يدك ايوا تخدم وبرك، انا وكل واحد في كوله صح. خطر الجيش، خطر رجال الامن، خطر الجنود اللي حاضرين، الله يرحم حسي من الدقيقه، خطر الشيخ هنايا مثل هذه الناس المجانين، وخطر تهديد مع تهديد. بلدية سيدي بالعباس وبلدية بشار بنوني محمد المختار، خاطر الهاشمي قصيدة أوجينير. أيوة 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 أيوة. بدني عقلية والبشارية كذب عيني نمو عيني. لا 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 لا. discipline الشيخ، انا كي نقولوا التربيه، قلت لك قبيلة قبل ما نهضر قلت لك الفن، الفن والتربيه. الفن قلت لك التربيه، الفن خصك باش تكون فن خصك تكون مثقف. صحيح. وعلاش يقولها الثقافة؟ صحيح. اون كل واحد بشوية بالدرجه. انا ماشي قاري، ماشي قاري، بصح كنهضر مع ناس، بصح فاهم كي نهضر مع القراية ما تتطلبش شهادة عليا، القراية تتطلب juste تعرف تكتب وتقرا، راك فاهمني، بصح تتطلب الفهم. علاش جدودنا كانوا ما يكتبوا ما يقروا، بصح كانوا رجال وكانوا فاهمين. هذه هي جابوا مجتمعات زينة. هذه هي خويا، هذه هي اللي انا نهضروا فيها. ولينا انا خاطيني هاد الصورة، بصح كي نشوف شي صوره ننظر، بصح يليق كل واحد في بلاصته. هذه يعني تاع البلاصة، انا تاع البلاصة، الرجل المناسب في المكان المناسب. يعني يجي يقول لك انا، بصح ما تبقاش. كلمة على الفن، كلمة على الفن. الفن هنايا la place aux jeunes، ان شاء الله les artistes هادو الله ينجح كل مؤمن اللي بغى شي حاجة الله باش يسهل. تنصحهم. ننصحهم الراي يخدمه راي moderne. راي يخدمه ولا أي على حاجة. كسبه ولا كما قال لك خويا مع شي استاذ هنا، قال لك les paroles ولا musique تاع الراي زينه، ماشي la musique فيها كلشي. غنية، بصح ما دارولهاش مدرسه. ها وين فوضيل. مدرسه ما عندهاش مدرسه. فضيل الخطرة غادي يعاودوا اغنية تاع المازوزي، قال لهم انا نتبعهم من بكري ولا خاطر كنا نخدموا المازوزي، هذاك غادي يخدم اغنية من تاع فضيل وغادي يدير top. قال له زعما وانا عارف بلي المازوزي يسمح له وخليها دير top. معليش، معليش. خاطرش علاش عجبوه les paroles وعجباته. مازوزي كان فنان كبير، وكانت la cassette تاعها تبان غالية على les cassettes الاخرين. هادي كنا نشروها غالية على les cassettes الاخرين. الفن وين وصلنا. صح. واحد السيد ما جبتناش عليه، احمد زرقي. الله يرحمه. شنو قلنا عليه؟ الله يرحمه، اسطورة هذاك احمد زرقي. احمد زرقي درنا المهرجان تاعه وجبت الاذاعة جات هنايا، الله يرحم مهره عندي مصوره. سمعتني تاع اغنية يا زيد. قال لهم زوج اغنيات، عطاتني هديه. ونصيره الشيطان. انايا جبت التلفزيون وجاو هنا، راه عندي الادلة بالتالي غادي من بعد نديرهم. ان شاء الله. سمحتني، وكانوا ولاد بالعباس وجمعنا وامه الله يرحمها وخوه زعما الاغنية هذه من بعد نخرج تعرف. صح، ايوا يزيد خاطر تربى هنا في بالعباس. ولدنا تربى وكنت انا وياه هنا في واحد المهرجان. صح، على بالي. ولوك يزيد راه خدمت صوالح تاع اطفال، تاع c'est gros plaisir. شوف كان الفنان روح بعيد، خاطرش علاش راه يربي في ثقافة اجيال، بارك الله. لا، وخدمه صعيبة هذيك تاع الاطفال. bien sûr صعيبة. صعيبة بزاف. راه دايرين crèche. استاذنا جبار crèche راه يربي. جبار عتو هو اللي راه. دوار بقي الدوار في بلادنا، دوار بقي الدوار في بلادنا، يا لنا وعلم الاخضر العلامات يا جابها بالخطر جيب المقتل لا خبروني شفق بالخطر جيب الولاد ما داروني جاه. ان شاء الله بالعباس والجزائر قاعد كيما الورده والنواره. وشكرا بزاف محمد خويا. ايوا الحمد لله نعاودوها. نعاودوها مازال رانا قاعدين خي. يا حزوي بارك الله فيك شيخ زواوي، شكرا. وليسيناهم يسمحونا. وليسيناهم يسمحونا، والسلام عليكم. ايوا السوق. العباسي مع مرصد وعبيدو. وعامل عن الحساب وابوه البسمية كيف الكعبة وفي الشهادة كنت معدود. بلمو العباسي من عند عبيدو مرصادو.